احيانا الواحد بينسى بطاقة شباركاسه او الماكينة بتبلعها او اي حاله من الحالات ما بيكون معك بطاقة شباركاسه، بيلزمك مصاري كاش. شو بتساوي؟ رح اعلمكم طريقه تسحبوا الماكينة شباركاسه بدون بطاقة. كل بطاقاتك وصلهم بال iPhone wallet، وصار فيك تدفع بال iPhone. بس قرب ال iPhone على هاي الاشارة بال automat. ما عم بعمل دعاية لل iPhone، بس فوائد ال iPhone انه فيك تدفع offline، يعني مو ضروري يكون عندك انترنت، وامان عالي.